ابوي، اجى شيخ علي. ايه هي شيخ علي مسافر ما دام بالبصرة، وهاي فرصتي اذا ما خلي كل اثنين بنعال على قولة حسن مارح. ابوي عسولة وينك؟ من ابوي ايش طالع بيه؟ قالوا علي صدق شيخ منور. اي بعد ابوك هذا الحكي المضبوط. فعلني شوي ما دام عمك ما موجود مسافر. بوي الخطار اللي يجي، الشاي، الماي، الحامض، القهوة، ما يطلع الا ناخذ المالات. اي ابوي بخير ودلة ما ابيها مالات، اقلب لك اياها قلب. هلا يا سافل ابن السافل تطق ابني. هذا علي من تغلط علي من هذا مو ابني يا سافل ابن السافل هذا. ما تربي ابنك، ابنك سايب بالشارع. ماكو سايب الا ابنك. ولك طيح عقالي الك منا لليل، اذا ما تجي تحول بيوتكم نحرقها. ذولا ما يصحون، هسه كانوا يمشون سوا واصدقاء على مود الجهال، ذولا ما يصحون نهائيا. هاي سويت مشكلة، خلنا نروح الشيخ يحل لي اياها. وين الشيخ؟ طحت بمشكلة خليه يلحقني. ابشر ابشر مقضية، استريح استريح. اجى الرزق يا الله. شنو مشكلتك عمي؟ سولف لي. الشيخ وين؟ ضربت له واحد وطيحت عقاله. لا حول ولا قوة الا بالله. عمي الشيخ مسافر، والشيخ من سافر وكلنا انا مكانه، وقضيتك ان شاء الله نحلها، بس تهدى وسولف لي بالتفصيل. خويا الحقني، راح يحرقون بيوتنا. عمي جايب المالات وياك؟ مشيني واعتبرها محلولة وماكو شيء. اذا على الفلوس سهلة راح اجيب لك اياها وجهي.